لحتى نعمل ال hot chocolate رح نحتاج كوب من الحليب البودرة، نص كوب من الكاكاو البودرة ولازم ننخله طبعا تاع الحلويات ما يكون اللي مش محلى، لازم تنخلوه لحتى تطلع معكم الرطوبة منه، لأنه راح ينحفظ معكم لمدة أطول. نص كوب من الكريمة الشانتيه تاعت الحلويات. نحتاج نص كوب من السكر، إما العادي أو البودرة حسب الموجود عندكم. كوب من الشوكولاتة المبشورة، وهي اختياري ممكن انكم تستغنوا عنها. معلقة صغيرة من الفانيلا، ملعقة صغيرة من الملح لحتى تعادل الطعم عنا، وعندي ملعقتين كبار من النشا. وهلا رح نخلط كل المكونات مع بعض، لازم نخلطهم كتير منيح. وهي الخلطة بتقعد عندكم مدة يعني طويلة، بتقعد لها شهرين. طبعا هذا المشروب زاكي بالشتاء، زاكي لترويقة لجمعة، فكتير بوفر عليكم وقت وجهد، وزاكي كتير، جربوه. وأنا بحب أضيف ملعقة كبيرة من النسكافيه سريعة الذوبان، ضفتها آخر إشي. وراح أخلط المكونات كتير منيح. وهلا راح أعبيها بالمطربان. هلا عندي المطربان وراح أعبي الخلطة فيه، وراح نغلي منه وأورجيكم كيف راح يطلع معكم شكل ال hot chocolate. هون صارت الخلطة عندي جاهزة تاعت ال hot chocolate. هلا راح أغلي معكم. راح نحتاج كوب من الحليب السائل، راح أضيف كمان كوب، يعني صار عندي كوبين من الحليب السائل، ولكل كوب معلقة كبيرة من الخلطة. هي راح أضيف معكم معلقتين. هي عندي أول معلقة وهي الثانية. طبعا بنحط ال hot chocolate على البارد. هلا راح أحركهم لحتى يتجانسوا كتير منيح، وأحطهم على الغاز لحتى يغلى معنا ويطلع القوام ويصير بالشكل المطلوب. هلا عندي حركنا المكونات على البارد، وراح أحط الغلاية عندي على الغاز. نقول بسم الله، وبدنا نضلنا نحرك، والتحريك المستمر لحتى يسخن معنا الخليط ويبلش يغلى. غلوتين وراح نطفي تحتي. هاي هون شوفوا ما شاء الله غلي معي، شوفوا ما شاء الله القوام هيك صار معي جاهز. وهلا راح نقدمه عند الكاسات. شوفوا ما شاء الله القوام والنتيجة ولا أروع من هيك. ما راح نعبيهم كتير لأنه راح نزينه بالمارشميلو وبالشوكولاتة المبروشة، وراح أزينها بالمارشميلو طبعا حسب ما انتو بتحبوه، ممكن انكم تستغنوا عنه لكن بيعطي طعم لذيذ معها. راح نزين الكاسة الثانية، راح أضيف رشة من الشوكولاتة المبروشة للتقديم، حتعطيكم منظر وحتعطي طعم. عندي الشوكولاتة الدوائر الكريسبي برضو راح أحط منها، راح تعطي منظر وطعم طيب. طبعا حسب ما انتو بدكم، حسب الرغبة، بتكتروا بتزودوا بتقللوا. هيك وصفتي صارت معكم جاهزة ال hot chocolate بطريقة كتير بسيطة، وتحضيرها ولا أروع من هيك. تابعوني على صفحتي على الفيسبوك، على الانستغرام، على التيك توك، وعلى اليوتيوب، صفحتي الرسمية الشيف عبود. بشوفكم بوصفة جديدة وبفيديو جديد. يعطيكم العافية.